أهلا، اليوم راح نشرح المحاضرة الثالثة مال Histology of the Respiratory System اللي هي اللنج. راح تكلمنا عن الرئتين. أوكي، بداية نبدي بالرespiratory bronchioles. Each terminal bronchiole gives 2 or 3 respiratory bronchioles. Okay. قلنا بالconductive portion مال respiratory system، الconductive portion اللي قلنا هي المجرى مال الهواء، عندنا terminal bronchioles. هاي terminal bronchioles كل وحدة تتقسم من 2 إلى 3 respiratory bronchioles. respiratory bronchioles هي بالقسم الثاني مال respiratory system اللي هي respiratory section اللي هي راح تساعدنا gaseous exchange، يعني راح تساعدنا بالتبادل مال الأكسجين والCO2. Okay, these are lined by simple ciliated cuboidal cells and non-ciliated club cells. Okay, اللايننج يعني المحيط مال respiratory bronchioles حتكون simple ciliated cuboidal، وهم راح نلقى بيها non-ciliated club cells اللي حكينا عنها بالمحاضرة السابقة. اللامina propria مالتها rich in smooth muscle fibers and elastic fibers، يعني راح نلقى بيها كمية عالية من muscle fibers, smooth muscle fibers والelastic fibers. The wall of respiratory bronchioles is interrupted by the alveolar sacs and alveolar ducts. Okay. يعني الوال المحيط مال respiratory bronchioles راح نلقى بيه alveolar sacs, alveolar ducts، وهاي راح نحكي عنها بالسلايدات القادمة. Okay, clinical correlates. أول شيء عندنا atelectasis. It is a collapse of the pulmonary lobule due to obstruction of air supply of bronchi. Okay, الobstruction شنو يعني؟ الobstruction هو من عندنا انسداد، يعني الايروي المجرى مال الهواء راح ينسد وراح يسبب لنا بالcollapsion مال pulmonary lobule. collapsion عندنا نشوفه هنا اللوبول يعني اللنج، الرئة راح تصغر حجمها كلش، راح يصير بيها collapse. ليش؟ لأنه يصير obstruction يعني انسداد بالمجرى مال الهواء. أوكي، يعني البرونكاي ما راح يوصل لها هواء. This could happen due to excess mucus or aspiration of foreign materials. أوكي، شنو يسبب هذا الشيء؟ شنو يسبب بالانسداد؟ إذا عندنا كمية عالية من الميوكس أو إذا نتنفس كمية عالية من foreign materials. هاي مثلا يصير هواي بالناس اللي يسوي smoking، بالناس اللي تدخن. أوكي، this conduction is reversible، يعني يقدر يرجع مثل ما كان when the blockage is relieved. يعني إذا هذا الobstruction هذا الانسداد رجع انفتح، هذا الكوندكشن يرجع مثل ما كان، بس إذا الانسداد ما انفتح ممكن يسبب لنا fibrosis أو loss بالrespiratory function، يعني ما راح نقدر نتنفس بعد. أوكي، هاي الدايجرام ده تشوف لنا الابيثيليوم، السكالر سبور والفنج، بس يعني مجرد features أو characteristics بالبرونكاي bronchioles، التيرمينال bronchioles والالفيولاي، فهاي مجرد اطلاع. اوكي، هسه حنحكي عن الرئة. secretion of lung tissue. Sections of lung tissue have the appearance of fine lace. شنو يعني؟ يعني lung tissue الشكل مالته مثل الليس، مثل المخرم. ليش يكون هيجي شكله؟ لأنه it's composed of airways، مجرى مال الهواء اللي هي البرونكاي والبرونكيولز، وهم بها thin walled alveoli. الالفيولاي اللي هي الوال مالتها يكون خفيف كلش، المحيط مالتها خفيف، فالشكل مال lungs راح يكون مثل المخرم اللي نشوفه هنا. between the alveoli، بين الالفيولاي ممكن نشوف طبقة خفيفة من الconnective tissue، وهم راح نشوف capillaries اللي هي الشعيرات الدموية، واللايننج مالتها المحيط هي simple squamous epithelium، يعني بس مجرد simple يعني layer واحد. الالفيولار duct شنو يعني؟ الduct معناته مثل القناة راح يفوت بيها الهواء، it's a tubular structure tube. اوكي، tube يكون شكلها alveolar duct، نشوفها هنا AD alveolar duct، هاي هنا همين. اوكي، and it's connected to the respiratory bronchioles، راح تتصل بيه مرات تتصل بالrespiratory bronchioles، راح تطلع من عندها الalveolar duct. اللايننج محيط مالتها هو simple squamous epithelium. اوكي، وهم بيها lamina propria. lamina propria بيها smooth muscle
which disappear distally. شنو يعني disappear distally؟ معناته راح تختفي بشكل قاطع. مكان ما تكون smooth muscle cells مكانها راح يجي عندنا elastic و collagen fibers. اوكي. الالفيولار sac اللي هو مثل الكيس هو space، اوكي، يعني فراغ راح نلقى بيه مجموعة من الالفيولاي. الالفيولاي هنا نشوف هاي الالفيولاي حتنجمع كلها، راح تفوت هنا حتصير alveolar sac، يعني راح تنفتح كل الالفيولاي هنا، مجموعة من الالفيولاي حتنفتح وحتكون لنا الالفيولار sac. اوكي. alveolar it is lined by simple squamous epithelium، يعني محيط مع الالفيولار sac هو simple squamous epithelium، وهم بيها lamina propria. الlamina propria تكون very thin، جدا خفيفة. It consists of elastic and reticular fibers with a network of capillaries surrounding each alveolus. اوكي، يعني هم راح نلقى بيها الlamina propria مالتها، حنلقى بيها elastic fiber، حنلقى بيها reticular fiber اللي راح تساعدنا بالسبورت، وهم راح نلقى بيها network مع شعيرات دموية. وين نلقاها؟ راح تحيط كل alveolus. نشوف كل alveolus محيط مالته حيكون بيه network مع capillaries. اوكي، هسه حنفوت على clinical correlates. عندنا ال diffuse alveolar damage. شنو يعني diffuse؟ يعني ينتقل. alveolar damage يعني اكو خلل damage بالalveoli، راح يصير شي إلها، وهذا يسمونها ال adult respiratory distress syndrome. It's caused by viral and bacterial infections، يعني السبب مالتها ممكن يكون فيروسات أو ممكن يكون من البكتيريا. أو ال inhalation of toxic gases, air with excessive oxygen and fat immobilism syndrome. أوكي، ممكن السبب مالتها يكون inhalation مع toxic gases اللي هي gases اللي تكون سامة، مثلا إذا pollution أو مثلا إذا الإنسان يدخن هواي، فراح يسبب لنا diffuse alveolar damage. أو آخر سبب هو fat immobilism syndrome. فهذا الشي إيش راح يصير؟ الديبوسايتس اللي هي الفات سيلز راح تدخل بالدم، وهذا الشي وش وقت يصير؟ يصير بالسيرجري، بالعمليات. وش راح يصير؟ راح يسوي لنا، راح يسد لنا شعيرات الدموية. اوكي، وهذا الشي راح يسبب لنا damage بالalveoli. These factors can cause injury to alveolar epithelium and capillary endothelium. اوكي، راح يأثر لنا على endothelium مال capillaries وعلى الابيثيليوم مال alveoli. This damage is reversible once we remove the cause. اوكي، يقول لنا إذا تخلصنا من السبب، مثلا إذا قمنا ما ندخن بعد، هذا الدامج ممكن يرجع، يعني ممكن يرجع يعتدل. Alveoli, sac-like, قلنا مثل الكيس. Evaginations of respiratory bronchioles, alveolar ducts and sacs، يعني تطلع من البرونكيولز من الدكتس والساكس. الحجم مالتها هو تقريبا 200 micrometers in diameter، يعني القطر، and are specialized for O2 and CO2 exchange between air and blood. ايش راح يسوي لنا؟ راح يسوي كلش مهم. الالفيولاي الفانكشن مالتها الوظيفة هي التبادل بين الأكسجين وديوكسيد الكربون، وين يكون بين الهواء والدم. اوكي. Each alveolus is lined by simple squamous epithelium. اللاين مالتها يعني المحيط حيكون simple squamous epithelium and is separated from adjacent alveolus by the interalveolar septum. الانترالveolar septum حتكون لنا حاجز بين الالفيولار، راح تخليهن يصير بيهن separation، حتصير مثل الحاجز. اوكي، الانترالفيولار septum راح نحكي عنها بالتفاصيل هسه. نلقى بيها fibroblasts، نلقى elastic and reticular fibers and a rich vascular capillary network. Okay. It provides support to alveoli، يعني راح تساعدنا، راح تعطي مثل المساعدة للالفيولاي. It contains the following cells. نلقى بيها 4 أنواع من الخلايا اللي هي endothelial cells، type 1 alveolar cells، type 2 alveolar cells والماكروفاجز. وهسه راح نحكي عن كل نوع من هاي الخلايا بالتفاصيل. أول من الخلايا اللي موجودة بالانترالفيولار septum هي ال capillary endothelial cells. Okay, extremely thin, continuous, non-fenestrated، يعني تكون خفيفة جدا. continuous يعني ما راح يكون بيها أي تقاطعات، و non-penetrated يعني ما بيها فتحات.
Most of the organelles are around the nucleus، يعني الأورجانيلز راح تحيط النيوكليوس، راح تكون حول النيوكليوس، وهذا الشي راح يخلينا نسوي الجاس exchange اللي هو التبادل بين CO2 والO2. The cytoplasm is rich in pinocytotic vessels، يعني الcytoplasm راح نلقى بيها هواي pinocytotic vessels. هاي الفيسيكلز شنو الفانكشن مالتها؟ وظيفتها هي gaseous material transport، يعني راح تنقل لنا الجاسز. اوكي pinocytosis هاي. النوع الثاني من الخلايا هي ال type 1 alveolar cells أو pneumocytes consists of 95% of the alveolar wall، يعني هاي الخلية هي 95% من الخلايا. The organelles are gathered around the nucleus، يعني مثل capillary endothelial cells الأورجانيلز نلقاها حول النيوكليوس، فالخلايا حتكون thin، حتكون خفيفة كلش، وهم rich in pinocytotic vessels، نلقى بيها هواي pinocytotic vessels. They are tightly connected together by desmosomes and tight junctions، يعني ال type 1 alveolar cells وحدة راح تتصل بالثانية كلش قريب، وشلون عبر الدزموزومز والتايت junctions، وهذا الشي لمن يصير حتى نمنع الليكج، نمنع التسريب مال التشو فلويد بالالفيولار اير سبيس، حتى ما يدخل الفلويد يعني الليكويد بالاير سبيس مال الالفيولاي. النوع الثالث هي type 2 alveolar cells، وهاي فقط 3% من الخلايا، تكون cuboidal and it's connected to type 1 alveolar cells by desmosomes and tight junctions، يعني هم راح تتصل بالtype 1 alveolar cells عبر الدزموزومز والtight junctions. They are found in groups of 2 to 3 cells، يعني نلقاها كجروبات تتكون من خليتين إلى 3. وين راح تكون عن basement membrane. النيوكليوس مالتها round يعني مدور. الcytoplasm is lightly sprained فاتحة and it contains vesicles called lamellar bodies. These are membrane-bound granules contain parallel membrane lamellae. Okay. بالtype 2 cells نلقى vesicles يسمونها lamellar bodies. Okay. lamellar bodies شنو الفانكشن مالتها؟ هي بيها parallel membrane lamellae. اوكي، فالهاي membrane lamellae راح يدخل بيها surfactant. السرفاكتنت راح يصير spread للinner wall مال alveoli. هسه السرفاكتنت راح نشوف ايش حيسوي. التايب 2 cells قلنا يسوي secretion للسرفاكتنت اللي راح تدخل باللاميلا. السرفاكتنت هو lipoprotein spread over the inner alveolar surface، يعني الداخل مال الالفيولس راح نلقى بيها surfactant. السرفاكتنت to lower surface tension and prevent alveolar collapse at exhalation، يعني احنا من نتنفس من نطلع الهواء راح يمنع عنا الالفيولار collapse، يعني يمنع collapse، يعني الالفيولا يمنعها من تصير صغيرة من نطلع الهواء بالتنفس، وهم راح يقلل لنا التنشن. فهذه الخلايا راح تسوي division and it will replace alveolar cells of both types، يعني راح تصير لنا مثل الستم cell، وراح ممكن تجي بدل الالveolar cells. Okay. Clinical correlates in fetal development. Surfactant appears in the last week of gestation. Okay، يعني عندنا بالأمبريو اللي هو الجنين السرفاكتنت شو وقت راح يبدأ يتكون بآخر أسبوع من embryonic development when type 2 alveolar cells differentiate and form lamellar bodies. هنا من راح يصير التكوين مع lamellar bodies. فعندنا infant respiratory distress syndrome، هذا راح يصير لنا بالpremature babies. الpremature babies هي الأطفال اللي ينولد قبل الموعد، يعني مثلا بالشهر الثامن أو بالشهر السابع. So due to incomplete differentiation of type 2 alveolar cells and deficiency in surfactants, this will cause difficulty in expanding alveoli and breathing. Okay. يعني احنا عندنا premature baby يعني انولد قبل بوقته، يعني ال type 2 cells ما راح يكون بها complete differentiation. السرفاكتنت الكمية بها راح يكون قليل لأن بعده ما مكمل development مالته، فراح يصير عندنا ضعف أو صعوبة بالتنفس.
بالexpanding مال alveoli، يعني alveoli بصعوبة راح يصير بيها expansion وتكبر. Treatment is by providing an exogenous surfactant and insertion of an endotracheal tube. اوكي، التريتمنت هو انه نعطيه surfactant من خارج الجسم، او اذا حالة صارت كلش صعبة راح نجيب لنا endotracheal tube على مود نساعده حتى يتنفس. اوكي، الحالة الثانية هي الامفايسيميا، هو chronic lung disease caused by smoking، يعني سبب مالته هو التدخين. It involves dilation and permanent enlargement of bronchioles leading to loss of alveolar cells. اوكي، فايش راح يصير عندنا بالامفايسيميا dilation، يعني راح تكبر البرونكيولز وهذا الشي permanent، يعني طول الوقت ما راح نقدر نراجعه، فهذا راح يسبب لنا فقدان بالalveolar cells. اوكي، النوع الرابع من السيلز هي الماكروفاجز أو death cells, phagocytose foreign materials and erythrocytes. اوكي، فالماكروفاجز راح تسوي لنا، راح تتخلص لنا من الفورن ماتيريالز مثلا dust أو مثلا غير من الشغلات اللي تكون ضارة للجسم راح تتخلص من عندها. وهم عندنا الأريثروسايتس هم تتخلص من عندها، الأريثروسايتس الريد بلاد سيلز القديمة، فيكون شكلها غامق. وليش؟ لأنه بيها داست، لأن نلقى بيها تراب ونلقى بيها كربون، فيكون شكلها غامق. These cells either migrate to bronchioles to be removed in the pharynx or exit lungs by lymphatic drainage. اوكي، فالماكروفاجز شلون راح تطلع؟ راح تفوت عبر البرونكيولز تروح وين؟ للفيرنكس حتى نتخلص من عندها، أو تفوت تطلع من الرئتين عبر الليمفاتكس. Okay, clinical correlates. In congestive heart failure, يعني عجز القلب, lungs are congested with blood. So erythrocytes pass to alveoli and phagocytized by macrophages. Okay, اللungs راح يدخل بيها دم هواي، فالخلايا الدم الحمراء راح تفوت بالالفيولاي، والماكروفاج هنا راح يصير؟ راح يسوي لها phagocytosis، راح تتخلص من عندها. فهنا هاي الخلايا راح يسمونها heart failure cells. اوكي، يعني خلايا مال عجز القلب. They will give positive histochemical reaction for iron pigment hemosiderin. يعني إذا عندنا congestive heart failure راح نلقى hemosiderin باللungs. اوكي، blood air barrier. شنو هو blood air barrier؟ يعني البارير الحاجز بين الدم والهواء. فبالانترا هاي السيستم اللي قلنا عليه we have the blood air barrier الحاجز بين الدم والهواء and it separates the air in the alveolus from blood in the capillaries. اوكي، راح يسوي؟ راح يصير حاجز بين الهواء اللي يكون بالالفيولس وبين الدم اللي نلقاه بالشعيرات الدموية. الثيكنس مالته راح يكون بين ال 0.1 وال 1.5 مايكرومتر. اوكي، وبي 3 structures اللي هو السيتوبلازم مال alveolar cell wall. اوكي، البيزل لامينا اللي تكون هم مال alveolar وهم مال capillary endothelial cells. يعني هاي البيزل لامينا تكون fused لأنه هي هم مال شعيرات الدم وهم مال alveolar راح تتصل سوية تصير بيزل لامينا وحدة. وآخر شي عندنا السيتوبلازم مال endothelial cells. اوكي، الالفيولار pores. بالانترالفيولار septum نلقى pores اللي هي مثل البورز. اوكي، نقدر نشوفها الالفيولار pores. tiny pores يكون من 10 إلى 5 مايكرومتر القطر مالتها، ونلقاها بالسبتم. مش راح يسوي لنا connection between neighboring alveoli that open to different bronchioles. اوكي، راح تخلي الالفيولا اللي تكون وحدة بصف الثانية راح تخليها تتصل، بس شنو هاي الالفيولا راح تنفتح على bronchioles مختلفة، يعني مو نفس البرونكيول. They equalize air pressure in the alveoli and provide collateral circulation of air when a bronchiole is obstructed. Okay. البرونكيولز اللي تجمع البرونكيولز اللي تشبع الالفيولاي تنجمع من غير برونكيولز راح تتصل عبر البولز. البولز ايش راح يسوي لنا؟ راح يسوي لنا prevention للlung collapse. اوكي، يعني راح تخلينا الاير يصير circulation، يعني الاير راح يتحرك من يكون عنده obstruction للبرونكيول، من يكون تسدد بالبرونكيول. Regeneration alveolar lining. Inhalation of toxic gases، يعني إذا نتنفس أنواع من الجاسز اللي تكون مضرة للصحة مثلا بالتدخين، أو مثلا الأماكن مال pollution، خاصة الأماكن اللي يكون بيها هواي مثلا بالفاكتوريز
can kill type 1 and type 2 alveolar cells. فهاي المواد السامة ممكن تقتل لنا alveolar cells type 1 type 2. فش راح يصير stimulation للmitotic activity of type 2 cells. قلنا type 2 cells هي تكون لنا مثل stem cells، إذا مات من type 1 أو من type 2 راح تقدر ترجع تكونها. Pleura. Okay. A pleura is a serous membrane that covers the lungs. It consists of two layers, the peritial and visceral pleura. Okay. Now أول شي نشوف peritial pleura والvisceral pleura اللي جوا، وهاي بيناتهن نلقى pleural cavity. فالبلورا هي تتكون من mesothelial cells، وهاي mesothelial cells وين راح تكون على طبقة من الكونكتيف تيشو. هاي الطبقة من الكونكتيف تيشو راح نلقى بيها collagen، راح نلقى بيها elastic fibers. اوكي، قلنا بين البريشال والvisceral pleura راح نلقى cavity. هاي الكافيتي it's lined by mesothelial cells it's called the pleural cavity. قلنا هاي بالنص هي the pleural cavity. It contains a thin film of liquid which acts as a lubricant for smooth sliding during respiration. Okay. فهاي البلورال كافيتي راح نلقى بيها مثل الليكويد. هذا الليكويد راح يسوي لنا lubrication على مود نقدر نكون sliding تحركات سريعة بالrespiration بالتنفس. Okay, clinical correlates. Pneumothorax is partial or complete collapse of the lung. قلنا collapse من اللنج حجمه صغير يصير collapse. وليش هذا يصير؟ من اكو trapped air in the pleural cavity، يعني اكو هواء trapped ما يقدر يتحرك، وين راح يكون بالpleural cavity. فراح هذا الشيء شنو السبب؟ بسبب التراما، سبب damage للchest. This causes shortness of breath and hypoxia، يعني راح يسبب لنا بصعوبة بالتنفس. اوكي، المرض الثاني هو البلورايتس وinflammation، يعني التهاب بالبلورا. السبب مالته ممكن يكون فيروس وممكن يكون بسبب النمونيا. Pleural effusion is an accumulation of fluid in the pleural cavity causing shortness of breath. يعني الpleural effusion شنو السبب مالته؟ السبب مالته هو تراكم من الفلويدز. وين راح يصير التراكم؟ بالpleural cavity، راح يسوي لنا shortness of breath يعني صعوبة بالتنفس. اوكي، هسه وصلنا لاخر سلايد اللي هو summary. lung tissue composed of small airways اللي قلنا هي alveoli والاlastic connective tissue. alveoli كلش مهمة بالgas exchange. اوكي، gas exchange قلنا هي تبادل مع CO2 والO2 باللungs، وراح يكون هذا الشيء عبر blood air barrier. بالalveolar wall intra-alveolar septum راح نلقى 4 أنواع من الخلايا. عندنا surfactants اللي هي secreted by type 2 cells and they are important in lowering the surface tension of alveolus. اوكي، يعني type 2 cells راح تسوي عندنا surfactant. هذا الsurfactant راح يقلل لنا التنشن بالalveolus. وآخر شيء lungs are invested by serous membrane اللي هو pleura، يعني الرئتين بها membrane. هذا الممبرين يسمونه pleura. البلورا عندنا طبقتين وبيناتهن اكو pleural cavity. اوكي، هنا وصلنا لنهاية المحاضرة، شكرا لكم.